لك شلون عرف؟ شلون؟ انت شو قصتك؟ شو بني ليش؟ لما طلعت ما كنت هيك، رجعت احوالك كلها متغيرة، وكل الليل عم تحركش وما نمت. لأنه الدنيا معاكستني معاكستني معاكسة، بدها تكسر راسي وأنا ما حدا بكسر راسي. شو في؟ شو صاير؟ قلي وين رحت؟ رحت لعند أختي، قلت بركي بتطلعني من هالمصيبة اللي أنا فيها. لعند أختك؟ يعني ما كنت نسيان ولا فائد الذاكرة؟ ولو لك أنا عاصي، معقولة ما أكون بعرف اسمي ولا بعرف مين أنا، وين رايح وين جاي. ولو كنت عرفانة هالشي، وبعرف إنك مانك سهل منوب. هات لشوف، احكي لي ليش قتلت ومين قتلت؟